السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ موضوع حلقة اليوم إن شاء الله سيكون حول أحد أنواع الخضروات التي يغفل عنها العديد من المربيين في تقديمها لطيورهم، أو بالأحرى يخافون من هذا النوع لأنه حار ويسبب مشاكل للطيور. إذا يا إخواني أخواتي، فهذا النوع الذي نتكلم عليه هو الفلفل الحار أو الحريث، الذي يعتبر من بين أهم الثمار المفيدة بالنسبة للطيور. أما بخصوص أن الفلفل الحار سيسبب للطيور مشاكل، فهذا كلام فارغ ولا أساس له من الصحة، لأن الطيور ليس لها أسنان على عكس باقي الحيوانات. لهذا فحاسة الشم والتذوق ضعيفة جدا عند الطيور، بالعكس من حاسة النظر والسمع فهي قوية إلى درجة كبيرة. أي طعام كيفما كان حار فهو لا يؤثر على الطيور. سنتعرف أولا على فوائد الفلفل الحار، ونتطرق إلى طرق تقديمه، وأيضا عدد مرات تقديمه في مختلف مراحل حياة الطائر. نلتقي بعد مقدمة الفيديو، فرجة ممتعة. متابعينا الكرام، مرحبا بكم من جديد. أول شيء سنتعرف عليه هو فوائد الفلفل الحار. فهو يعتبر مضاد حيوي طبيعي يرفع من مناعة الطيور ويحميهم من الأمراض، خصوصا في فصل الشتاء. وأيضا الفلفل يساعد الطائر في عملية الهضم، كما يساعد جذور الريش في النمو بشكل سليم ودون أي مشاكل، لأن جذور الريش إذ لم تخرج بشكل صحيح فهي تبقى محبوسة في جسم الطائر وتشكل كتلة تسبب للطائر العديد من الأمراض، خصوصا للطيور كثيفة الريش كالجلوستر. كما أن الفلفل الحار مفيد للذكور المغردة، لأنه يعمل على تصفية حنجرة الطائر، وبالتالي يصبح صوته صافي ومرتفع. طبعا أنا لم أذكر كل فوائد ومنافع الفلفل الحار والقيمة الغذائية التي يحتوي عليها لكي لا يصبح الشرح ممل، لهذا اكتفيت بذكر الفوائد المهمة. بالنسبة للأضرار الناتجة عن تقديم الفلفل بكثرة أو تقديمه في حالة مرض الطائر، فيمنع تقديمه عند إصابة الطائر بالتهابات في الأمعاء أو أي مرض كيفما كان، لأنه سيزيد الأمر سوءا. أما الآن ننتقل إلى طرق تقديمه. أولا، يجب غسل الفلفل جيدا من الأوساخ والمبيدات التي أصبحت تستعمل في أي نوع من الخضروات والفواكه. بعد ذلك نأخذ تمرة من الفلفل ونقوم بتقطيعها على شكل دوائر صغيرة، ونضعها في المعلف الداخلي أو الخارجي للقفص. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية هي تقطيع الفلفل إلى أجزاء صغيرة جدا وإضافتها إلى أحد الخلطات. الطريقة الثالثة هي تقطيع تمرة الفلفل على الطول وتعليقها في القفص باللاقط. فكل هذه الطرق فعالة ومضمونة. للإشارة، فالفلفل الحار يوجد في لونين هما الأخضر والأحمر، فكلاهما مفيد للطيور. وبخصوص مدة تقديمه، في مرحلة غيار الريش يجب تقديمه مرة في الأسبوع، أما في مرحلة الراحة يجب تقديمه مرة في 10 أيام، وفي مرحلة التجهيز يجب تقديمه مرتين في الأسبوع، وفي مرحلة التزاوج يجب تقديمه مرة واحدة طيلة مدة حضن الأنثى، وعند خروج الفراخ وبعد مرور أسبوع يجب تقديمه للأزواج مرة واحدة أيضا. وعند فطم الفراخ يقدم مرة واحدة أيضا في الأسبوع. كما لاحظتم، فأهمية الفلفل الحار تكون في مرحلة التجهيز، لأنه يساعد الذكور بنسبة كبيرة على الجهوزية. إذا يا إخواني أخواتي، لا تخافوا من تقديم فلفل حار، وكما تشاهدون أمامكم الطيور تتناوله بدون أي مشاكل، بالعكس فهي تعشقه. فكل أنواع طيور الزينة تتناول الفلفل الحار، لهذا لا خوف عليه منه. متابعينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقة اليوم. المرجو دعم المقطع بالضغط على زر الإعجاب. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.